السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في قناتكم توب اوتوموتو. اليوم جينا نكتشفوا لا سانديرو ستيب واي فيرسيون ستريت واي. فوالا دونك غادي نشوفوا اهم الاختلافات ما بينها وما بين لا فيرسيون اللي كانت من قبل. كيف ما كتشوفوا معايا لي فارافون ماشي ليد مي كيعطيو هذاك ليماج ديال لي زوبتيك ليد، فهي مبدله كاريمون من القدام، من فاس افون فاس اريير حتى لانتيريور حتى هو مبدل كيف ما غادي تشوفوا معايا. فوالا دونك هاد لا فيرسيون هادي ستريت واي كيف ما كتلاحظوا معايا ما فيهاش لي فار اونتي برويور لتحت في البارشوك لتحت. كتجيب لي جونط اون اسيي 15 بوس. فوالا دونك كيف هذا هو الفاس ديالها افون كالوندر افون كيف ما كتلاحظوا معايا. فوالا دونك لا ميم شوز غادي نشوفوا كوتي دروات داير دروا. حتى لي روتروفيزور فهاد لا فيرسيون هادي لا نوفيل داسيا تا هما تبدلوا ولاو كيشبهوا الروتروفيزور ديال لا بيجو 208. كيف ما كتلاحظوا معايا اختلاف كبير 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 بزاف. كيف ما قلت لكم في لا غام كامله لا دونك توت لا غام داسيا دونك فريمون داروا اون غروند ديفيرونس. فوالا هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا لا كالونتر افون كتجي اون بلاستيك. شوفوا الانتيريور هادي غير لا فيرسيون سانديرو ما فيهاش هادوك لي بار دو توا. حتى لي زوبتيك لي فاريير تا هما مبدلين ماشي لاد مي كيعطيو هذيك ليماج كيف ما قلت لكم اون سيناتور نيت. فوالا لو كوفر ما كايناش كاميرا دو ركول في هاد الفيرسيون هادي فيرسيون ستريت واي. عندنا لي فار اونتي برويور لتحت في البارشوك لي دو كيف ما كتشوفوا معايا. دونك هذا هو الاكستيريور ديالو. فوالا دونك شوفوا مرة أخرى لو كوفر اي لا فاس اريير. الصراحة هاد لا فاس اريير هادي خدموا عليها بزاف دونك سايتي بيان غوستيلي. عندنا لا فواتور كتشبه البولو 8 كتشبه الاوبيل كورسا نوتامون لا بيجو 208 فريمون داسيا لعبات بزاف على لا كونكورونس وحسنات حتى من الجودة كيف ما غادي تلاحظوا معايا في الانتيريور اللي هو مبدل بزاف. فوالا على بركة الله اكتشفوا الانتيريور. دونك عندنا الانتيريور كله اون بلاستيك هاد لا فيرسيون ستريت واي ما كايناش شي حاجه كوير. حتى لي سياج كيف ما غادي تلاحظوا معايا عاديين بزاف ماشي ايزوفيكس ولكن لي سياج عاديين اوردينير. دونك هذا هو الانتيريور ديالو. هاد لا فيرسيون كتجي ان ايكران تاكتيل 7 بوس. دونك فريمون الانتيريور مبدل بزاف ça n'a rien à voir avec l'ancienne génération. هانتوما غتشوفوا معايا دابا لو فولون اون بلاستيك اون كاوتشو نقولوا فيه لي كوموندو فولون اللي ماشي كلهم خدامين. لو كونتور مبدل فيه هذاك ليكران بيتي اكران الوسط. عندنا لي كوموند ديال لي فيتر ولي كوموند ديال الروتروفيزور. عنده روتروفيزور الكتريك ماشي رابطابل. فوالا دونك التوشيم ديال الفولون الصراحه ما بيهش مخدوم مزيان واخا اون كاوتشو. بواط فيتاس 5 رابور مانويل شويه قاصحه كدير واحد الصوت كيف ما سمعتو معايا. عندنا الرونجمون بور تليفون بياس بورتفوي. عندنا الكليم ماشي ديجيتال. فوالا هادوك الريغلاج ديال الكليم هادوك دي الفيروياج ديال لا فواتور ديتريس. فوالا هذا هو ليكران 7 بوس. حتى لا كاليتي الصراحه ديالو ماشي توب.
هادو هما لي سياج ديالها كيف ما قلت لكم عاديين. لا بارتي باساجي فيها غير الكوموند ديال الفيتر. على لي سياج هادوك لي بارتي ديال لي كوب هولدر. هذا البلافون كيف ما لاحظتوا معايا ديك لا بارتي ديال البلوتوث، الميكروب ديال البلوتوث. شوفوا لا بارتي باساجي، لا فوالا. بطبيعة الحال السياج كونديكتور فيه لا كودوار، صراحة بزاف كيعجبني بزاف داك لا كودوار، خصوصا الا كنتي قابل الطريق طويلة كتريح الكود ديالك. دونك شوفوا لا فاس اريير encore une fois. غادي نوريكم حتى الكوفر، الفوليوم ديال الكوفر. الصراحه دونك شحال نقول لكم 40 لتر، زعما مزيان بارابور لا فيرسيون هذه. الكوفر زعما اوردينير، فيه هذيك لا لومب ا غوش، كتجي مع روت سوكور 14 بوس. ها هي اون اسي حتى هي ديال الحديد. في الكوفر لا بارتي اوت غتلقاو واحد لي تروك اون بلاستيك باش تحطوا يديكم. الصراحه ما صحاحش بزاف باش تجبدوهم، دونك الطاسي هذه. ولكن فو لا كاليتي فو لو بري، دونك الصراحه رابور كاليتي بري. دونك فوالا لي جونط 15 بوس اون اسيي ماشي الومنيوم كيف ما كتلاحظوا معايا، تغيرات بشكل كبير. دونك هاد لا فيرسيون هادي كيف ما قلت لكم سي لا داسيا سانديرو ستريت واي، موتوريزاسيون ديزل 1.5 TCI. البري ديالها دايره ب 14 مليون. بطبيعه الحال كاين كريدي غراتوي.